السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي راكم البنات، كي راكم خواتي اخواتاتي، نتمنى شهرتكم بخير وعلى خير. ياكلكم فيديو تاعكم وداد بألف خير وعافية. كي راكم الزينات، كي راكم العميرات، كي راكم محبي وداد. قبل ما نبداو الوصفه تاعنا اليوم، ما نساوش حبيبات قلبي الصلاه والسلام على اشرف المرسلين سيدنا محمد عليه افضل الصلاه والسلام، والدعاء للوالدين ربي يرحمهم ويوسع عليهم ويجعل من الجنه يا رب العالمين. هو الاخت نتاعي ربي يشفي مرضانا ويرحم موتانا، قولوا امين يا ربي. جبت لكم يا البنات واحد الحلوه ما شاء الله، واحد الحلوه يعني للقهوه، ولا يعني معكم راهم قريب الامتحانات مع الزواده الوليدات، تخبوها ديركم واحد يعني على الاقل 30 قطعه، يعني 30 حبه ما شاء الله، وتجي بنينه بدينه ومقرمشه للقلب لاحلى عسولات وداد مع وصفه طبيعيه. ان شاء الله يا ربي تكونوا في القمه. ان شاء الله ديروا لي لايك والبارطاج حبوبات قلبي فضلا وليس امرا حبوباتي باثنين بيضات فقط. هذا مكان خياتي. نبداو بسم الله على بركه الله. الحلوه تاعنا اسهل منها ما كان، بحال الكناج يجي ولا اروح. نزيدوا معاهم نص كاس حوالي ناقصين يعني 3 ضوا نتاع السكر، وهذا هي خياتي. ونبدا نخلط المكونات. نزيد البنات ندير معاهم فانيليا حوالي ملعقه. نحب انا من هادو يعني الصوالح الحلوه هادوما نحب نكتر اللي فيهم الزيت، نحب نحط لهم يعني الفانيليا. هاو البنات نزيدوا نص كاس نتاع الزيت النباتي، ونخلط المكونات كاع مع بعضهم. نخلط السكر مع يعني البيض جيدا بهذا الشكل. وهنا نزيدو نديرو كيس نتاع خميرة الحلويات هكذا. تجي بنينه وطريه ما شاء الله. جربوها البنات يردوا عليا في كومونتير. هذا هي. من بعد نبداو نضيفو الفرينه. حلوه اسهل منها ما كانش. نفس الكاس نبداو هنا يعني نطموه بالفرينه هكذا بالفوي، ومن بعد نوليو نستعملو هنا اليد نتاعنا باليد هكذا هكذا. خدات معانا البنات بحوالي 3 كيسان نتاع الفرينه هكذا. ما تشيحوهاش بزاف، تجي شويه على الاقل رطبه هكذا بالشكل هكذا. وهنا البنات نجيبو سنيوه تاعنا بيان سور عنده نديرو بها كويرات هكذا نفس يعني الحجم. ما تنساوش البنات خاطركش راهي ما ديروهاش كبار بزاف، خاطركش راهي فيها الخميره. ونقعد كيما راكم تشوفوا نبدا نكورهم نفس الحجم عفوا بهذا الشكل. نخلصهم البنات ونرجع لكم اكيد. هنا كيما راكم تشوفوا البنات، هنا خدات لنا اكثر على 35 حبه. نحطوهم فوق الفرن على 180 درجه، نجعلهم لتحت ونعاودوا نحمروهم من الفوق، ومن بعد نتلاقاو ان شاء الله ونروحوا الوصفه الطبيعيه نتاعنا. ونروحوا للبنات حبيبات قلبي الوصفه اللي معتمده عندي شخصيا، الوصفه اللي يعني درتها لكم يعني في تيك توك وجابت نسبه مشاهده عاليه، وجميع اللي جربها يعني دعالي بالبزاف. وهذيك هما الدعاوي نتاعكم اللي راهم يحفزوني، وهذوك هما المحبه نتاعكم اخواتاتي اللي معاني في القناه، اللي راهي يعني سي بور سا راني نزيد يعني في المشوار نتاعي معاكم. صدقوني البنات الوصفه ما شاء الله وصفه طبيعيه رائعه بامتياز. في دقيقه دقيقتين 3 دقائق سوف يختفي الألم
بسرعه البرق. صدقوني البنات انا جربتها اون بيرسون عليا. جربيها اختيتو الا كان يعني مسحه واحده فقط، مسحه واحده فقط على جبهتك، مسحه واحده فقط على جبهتك، ومسحه واحده فقط مورا ودانك. صدقيني صدقيني ومن جهة عينيك، صدقيني صدقيني على الجبهة، مسحة واحدة على الجبهة. قلت لكم منا يعني من جهة مثلا هاي الجبهة منا لي كوتي هادو نتاع العينين، هادو هما لي كوتي منا ومنا، وتانيك يعني مورا الودنين. صدقوني بلا ما تحانا زدتها لكم برك سيرتو هادو تمارين لا طونسيون. صدقوني خياتي في دقيقتين 3 دقائق انا مجرباتها. شوفوا كنت مع يعني كما يقولوا هاش الغش وصات لي نرفزه هكذا مع بعض الاشخاص وراسي ولا يا البنات. واش نقول لكم ماشي لنا بزاف اللي جربوها وقلتها لهم ديريكتومون نحطها مام كي مرتو وليداتكم باش عليهم برويصاتهم مع هادو يعني اللي رانا فيهم دوكا كيشغل تي فيروس هكذا تاع الوليدات يمرطوا فيهم بالقي وبالراس، يجي بالراس والدوخه والقي والراس. حطيها لهم اختيتو قسما بالله قسما بالله قسما بالله من اول استعمال والله على ما اقول شاهده. حطيها وترحمي عليا قولي ربي يرحم والديك يا وليدات ويرحم اختك ان شاء الله، وربي يحفظ لك وليداتك ويخلي لك صحتك وصحه وليداتك وانتم تاعنك. بيش يا البنات روحي لي اختيتو عند العطار ما كان فيها والو، اسهل منها ما كانش. روحي له جيبي لي هذا الزيت كما راكم تشوفوا. انا ديجا راني استعملته، هاوليكم هاو مستعمل. ها بيلا كيما باش درتو جبتو ديريكتومون كيما راكم تشوفوا نديروه ما يخطيناش. هاوليكم البنات اللي هو زيت النعناع كيما راكم تشوفوا. هاوليكم البنات زيت النعناع. و ميم طون اللي عندها تانيك الظهر ديالها المفاصل ظهرها ولا عندها الريح سيت وانا تانيك على وليداتي على وليدي. صدقوني البنات كي نحطها له ترتاح يعني سطر نتاع الظهر هذه في لي فاكونس. صدقوني سي بور سا ما يخطينيش انا، كرعه تجي وكرعه تروح. الم المفاصل رايح يروح يعني الم الظهر بزيت النعناع. نورمالمون كاين يعني او راهم هنايا يعني واحد هاي الم الظهر والمفاصل كيما راكم تشوفوا. الزكام ديروها مع لاتيزان. السعال تانيك واش ديروا مع الزكام مع السعال واش نديرها لكم انا. علاش قلت لكم انا مسحه رايحه تشوفوا الامراض اللي رايحه تلحيها الشقيقه، تلحي كل حاجه. صدقوني تلحي كل الامراض. تانيك الخشم اللي مبوشي تاني كيف نيفهم سيرتو في الزدره هذه راهي دوكا راني نصحت بها لي زامي تاعي اللي نيفها تانيك مسدود تحطي له يعني مسحه منا ومسحه من وحده ومسحه من وحده وخليه هكذا يستنشقها. صدقوني من اول استعمال لغدا كيولي الطيب تشي ما به. هذه يعني زيت النعناع ولا اروع، يعني وصفه ما نقولكمش رائعه جدا رائعه. خليوها خديتو وخليوها يعني عندكم في البيت ما تخطيكمش. جيبوا عادي كما راكم تشوفوا عندك انا منفصل انا الظهر انا يعني الرقبه تاني اي حاجه ديريها خديتو مسحه هكذا كما راكم تشوفوا. يعني اسهل منها ما كانش هكذا كما راكم تشوفوا. صدقوني رايحه تختفي تماما. انا نديرها يا البنات نديرها سيرتو لوليداتي، نديرها لهم سيرتو لوليداتي. قلت لكم الطفل يعني الظهر ديالو في الصيف وجعته ديريكتومون سطر لا دواء لا والو، ديريكتومون جبت زيت النعناع وندهنو بالزيت النعناع. الم المفاصل الم الظهر انسداد الانف شقيقه الراس شوفوا كل حاجه يعني السعال يعني ديريها تيزانه وكي تصفي تيزانه كيما ديري يعني العسل ديريها في بلاصه العسل ديري قطره من زيت النعناع وشوفي يا اختي. صدقوني يا اختي صدقوني وصفه اقسم بالله رائعه
والله العظيم من اول استعمال وانا ونحلف يا البنات، وخليوها يعني مشيوها كصدقه جاريه، ما تخليوهاش عندكم. هذا يعطيها لهذا. كما قلت لكم البنات، انا كنت قادره ندير الوصفات، وكنت قادره ندير كل حاجه ونبيعهم وندير بالجمله كما كيديروا صحاب القنوات ويديروا. يعني كاين بزاف دوكا راهم يدخلوا لي، كاين بزاف اللي كيديو على بالي الوصفات نتاعي، كاين بزاف اللي كيشوفوا في القنوات، وكاين بزاف على بالي راهم يدخلوا لي في الفيسبوك يقولوا لي ديري الاخر خاطرك شي الوصفات نتاعك راهم يتمشاو على بالي بهم. وكاين بزاف اللي انا نقدر ندير بهم، يعني نداوي بهم ونبيع نورمال عادي، بصح انا ما نديرهاش البنات، انا نخدمها هنايا يعني كصدقه جاريه. هادو الوصفات درتهم صدقه جاريه على والديا والاخت نتاعي. هذا مكان اللي يعني يعرف حاجه ويفيد خوه بها ويداوي خوه ويشفي بها خوه، كما يقولوهاش ربي يعطيه دنيا واخره، وربي يشفيه وربي يعافيه وربي يستره من كل حاجه. هادو البنات بارطاجيوها كصدقه جاريه عليكم انتوما. انتوما يعني انا ديت دعاوي منكم، وانتوما تديو دعاوي نتاع واحد اخرى في الناس ليكم. هذا يدي دعوه خير نتاع هذا. ونروحوا بالحلوه نتاعنا. وهنا البنات كما راكم تشوفوا راهي سخونه. هاي الحلوه نتاعنا راهي واجده كما راكم تشوفوا. كما قلت لكم تحبوا تحمروها من الفوق، تحبوا تحمروها يعني من التحت، راهي سخونه بالبزاف. هاي كما راكم تشوفوا حبيباتي، شوفوا كيفاه تجي ما شاء الله. شوفوا طيبه وحده، ها كما راكم تشوفوا. هاي كيفاه تجي ما شاء الله. ومامطون ديروا بها كما قلت لكم، تحبوا ديروها يعني وتبيعوا مشاريع، تحبوا يعني ديروا بها اي حاجه كما حبيتوا نتوما. هاو الشكل نتاعها كيش نتحصلوا بها. هاي وتجي بنينه خوشه من الداخل. نروحوا نديروا الغاناش اسهل منه ما كانش. الغاناش نروحوا نجيبوا فيها كاس نتاع الحليب، ونديروا فيه 3 ملاعق كبار نتاع السكر هكذا، ونخدموا فيه 2 ملاعق كبار نتاع كاكاو ونحطهم فوق النار. الغليه الاولى نحيوها. وهنا كما راكم تشوفوا فيه خواتاتي الكراش نتاعنا راه واجد كما راكم تشوفوا. ها هو ليكم قلت لكم يعني كي يسخن السخنه الاولى يعني قلعوه من فوق النار طفيو عليه. هنا نجي نحط هنا الحلوه تاعي بالشكل هكذا، بالشكل هذا. وهنا نجيب نواه كوكو ونغمسها في نواه كوكو. صدقوني تجي واحد البنه ما شاء الله. هاي ليكم هكذا تجي بنينه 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 قد ما نقول لكم بنينه. وسيرتو كي تزيد يعني تقعد تجي رطبه وما شاء الله. هاي ليكم شوفوا. وتجي الشكل نتاعها زوين، ومام الماكله نتاعها تجي رائعه هكذا. على بالي البنات كي رايحين يعني تجربوها رايحين تشكروني عليها بزاف بزاف. هذه يحبوها سيرتو وليداتي، سيرتو مع القهوه مع اي حاجه، وتجي باهيه وتجي في الشكل تاعها شباب. نخلص الحبات نتاعي اكيد ونرجع لكم. الكاناج يجي روعه. احسن من الشوكولا يعني واش نقول لكم، واحد البنه فيه ولا اروح. نخلصهم البنات ونرجع لكم.